Azul fellawen, السلام عليكم. إثازوارا نسربح أسقاس أمقاز إيجاريين مرة ما كذا قلنا داخل تموت نعبر تموت أسنيني أسقاس أمقاز 1973. إن شاء الله كل سقاس أكون يدي بخير غادي بخير الكل. ودي تزوار دوغالا كان بغا ساكي تفهم عطاس الحوايج أين يعنان ال parcours ينو دي تربح la JSK لوك ذا شي يضران après les 3 ans et demi ني في كاع غف قرون تربح la JSK لوك ذا ضحكو غاد مسلايا ساكي في l'entreprise نا la société موبيليس تتفهم عطاس الحوايج. يعني دي تزوار زوارا في ال parcours ينو دي تربح la JSK كي دوسيغ باش كنا تفا تربح la JSK. Bref, اليوم je m'adresse كيما يقول لك le peuple algérien، الشعب الجزائري ككل، يعني اللي حب يفهم يعني القضية تاعي تاع شريف ملال مع شبيبة القبائل. اولا ما قبل كل شيء، انا من قبل ما نترأس شبيبة القبائل ما كنتش عايش هنا، كنت عايش يعني عايش في الالمان، تما اللي عندي عائلات، تما اللي عندي الاولاد. يعني كي شفت شبيبة القبائل يعني في الازمه، يعني ازمه كما يقول لك ماليه ولا ازمة تاع النتائج ولا باش ما تفاداش السوق، يعني جيت يعني بكل يعني كما يقول لك avec une bonne volonté، suis déterminé نقدر نجيب حاجة نسلك، نجيب un plus pour le club باش ال club يتفادى السقوط. يعني وجيت الحمد لله الوقت هذاك يعني كاين باش ندخل في شبيبة القبائل، يعني كانت بعض الصعوبات، كاين بعض المشاكل الاداريه، والحمد لله مع الوقت تكلمنا مع المسيرين، تكلمنا يعني مع الناس اللي كانوا في المحيط النادي اللي سهلونا الاجراءات. يعني بعد يعني 3 اشهر من الصراع، والحمد لله كي جينا شفتوا لقينا ال club يلعب على سقوط، وحنا جينا مع يعني بعض الزملاء والاداريين اللي كانوا هذاك الوقت على في كما يقول لك في la CSPA JSK، درنا يعني اليد في اليد، والانصار يعني مشاو يعني معنا باش نقذنا يعني الفريق من السقوط، والحمد لله. والعام la première يعني درنا يعني التغير الجذري، يعني وين غيرنا 80% من الفريق، يعني جبنا ثاني المدرب جديد، يعني ثاني عملنا اليد في اليد ومشينا مع بعض، قلنا باش نبنوا يعني فريق الاحلام ولا فريق الالقاب. قلنا لازمنا باش نبنوا فريق لازمنا الوقت، يعني لازمنا 3 سنين حتى 5 سنين. الحمد لله في ذلك الوقت درنا recrutement، جبنا يعني بعض يعني اللاعبين غير معروفين على الساحة الوطنيه، mais كانت الخدمه، كاين رجال يوقفوا على الفريق، اللي كاين الانصار اللي ساندوا الفريق. الحمد لله هذاك العام رحنا يعني بعيد حتى قريب لوين وصلنا ندو باش ندو اللقب اللي هرب لشبيبه القبائل، نقول 12 ولا 10 سنوات. كلاسينا deuxième، ومن بعد رحنا تكاليفينا باش نلعبوا la Champions League d'Afrique اللي ما لعبناهاش 10 سنوات. Après كي la deuxième année 2019 2020 وين حنايا لعبنا يعني دخلنا يعني بقوة في المنافسه الافريقيه، وين يعني on a qualifié يعني l'équipe les poules parce que كان l'objectif الاول. الحمد لله في ال championnat يعني مشينا يعني بعيد، وين تكلاسينا، ما حبسش، كان حبس ال championnat وتكلاسينا يعني كلاسينا quatrième، 1 point على deuxième، بقاو لنا 8 les matchs. يعني كانت حظوظ باش نزيدو نلعبو ثاني مرة ثانية على التوالي على اللقب. ومن بعد la troisième année وين يعني درنا يعني شغل عرفنا كيفاش يعني تسير الفريق، يعني كيفاش تسير، كيفاش la gestion du club، كيفاش تسير professionnellement. حنا خدمنا يعني بدينا la préparation، درنا quatre stages، كاين لاعبين يعني اللي جبناهم، كاين لاعبين اللي احتفظنا بهم الحمد لله. كما العادة درنا يعني اليد في اليد، يعني وين وصلنا لكاس النهائي تاع الكاف، وين دينا la coupe de la ligue، يعني رجعنا يعني سعادة الافراح للانصار تاع شبيبة القبائل. من بعد l'année la quatrième année، يعني عرفت يعني واش صرا ال putsch اللي صرا للشريف ملال. انا نقول اليوم يعني كاين تعسف في هذاك الوقت على شريف ملال. علاش كاين هذاك التعسف؟ انا شريف ملال، انا مواطن جزائري له حقوق يعني دستورية والحقوق، يعني الحقوق اللي تميز كل مواطن جزائري. انا في هذاك الوقت عندهم شكوا، يعني كاين شك يعني فيا انا، يعني ننتمي الى الحركة ولا يعني الجهه، يعني اللي انا jamais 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 عندي يعني حزب سياسي، jamais عملت سياسه، jamais انتميت الى اي منظمة ولا حزب سياسي. يعني كانت une enquête اللي تعملت عليا. كاين يعني داروا لي les STN ونحاو les passeports تاعي. نقول انا déjà انا هكاك، انا شغل يعني داروني في كيما يقول لك في الحبس à ciel ouvert. parce que علاش نحس روحي راني في الحبس؟ parce que انا عايش 26 سنه، عايش خارج الوطن، عندي يعني عائله، عندي الاولاد، عندي يعني الشغل يعني تاعي هو في المانيا. هذاك الصباط يعني على كل هذا الشيء 14 شهر jamais كلمتني يعني كيما يقول لك jamais m'ont convoqué، soit le procureur، soit la police، soit قضية التحقيق. و après 15 شهر وين عيط لي قضية التحقيق تاع سيدي محمد، اللي بدا يحقق يعني عليا وبدا يسقسيني يعني des questions، وين انا يعني خلعت كيفاش تهضمت لحقوقي يعني الوطنيه، حقوقي انا كجزائري. علاش انا تخليني تنحي لي، دير لي les STN، تنحي لي ال passeport تاعي، après 15 mois تستدعيني، يعني تطرح لي يعني الاسئله، يعني هذيك الاسئلة اللي طرحوا لي يعني ماشي يعني اللي تخلي انسان باش ينحوا له الجواز السفر تاعو، باش يديروا له تعسف وكل شيء. واليوم انا النداء تاعي للسلطات العليا ولا كما يقول لك ولا الوزير العاد، انا نقول انا تهضمت الحقوق تاعي في هذه الجزائر الجديده. انا راني مع دولة القانون، انا jamais خالفت يعني دولة القانون، وراني مع القانون، وراني كمواطن جزائري. وانا ثاني نحكي، كي نحكوا على مواطن جزائري، كيفاش واحد يعني تعرفوا يكون باش يكون يعني مواطن صالح ولا مواطن جزائري؟ انا نمتاز بالروح الوطنيه، نمتاز يعني كما يقول لك التمسك بالوطنيه تاعي. j'ai jamais يعني fait quelque chose contre la nation، au contraire. انا ملي جيت كي جيت شبيبة القبائل، جيت يعني باش نخدم فريق شبيبة القبائل والكره الجزائرية عامه. وانا اليوم نلقى روحي شغل suis un ennemi de la nation. انا نقول لهم راكم غالطين فيا، راكم شكيتوا في حوايج اللي انا ما عنديش هذوك الحوايج. واليوم يعني وصلنا يعني التحقيق، وين انا شفت واش كاين في التحقيق. انا ما عندي لا مشكل مع اي كان، لا مع كما يقول لك لا مع الدوله، لا مع الشعب. انا انسان وطني، انسان يعني اللي يتميز بروح الوطنية العاليه. واليوم يعني نقول نعاود، انا تحقرت في بلادي، تحقرت. علاش تحقرت؟ راحوا لي اليوم الحقوق تاعي. كيفاش تخليني après تنحوني من التنحيه تاعي، يعني تنحيه تعسفيه، واليوم après 14 mois، 15 mois ما تعيطوا لي وتقولوا لي تسقسيني على الحوايج يعني اللي ما كاش فيهم، وعارفين انا خاطيني الحوايج اللي دايرينهم لي. على بها انا اليوم لازم هذو حوايج لازم يعرفوها مواطنين جزائريين، لازم يعرفوهم ثاني الدوله، ثاني تعرف هذا الشيء. انا قابل يعني. يعني قابل باش يعني نمثل امام السلطات العليا ولا امام العدالة الجزائريه. même انا تظلمت وانا نامن بالعدالة الجزائريه، الحق نتاعي نجيبو. حاجة اللي ما داتهاش ما داتهاش. يعني حوايج هما اللي راهم تبعيني عليهم، يعني تبعيني par exemple je suis un homme public، كاين الناس اللي تصوروا معايا، وان هذوك الناس كاين ناس واحد نعرف والاخرين ما نعرفهمش. واحد يجي عندي en tant que homme public باش يتصور معايا، ما نقولوش واش من الحزب اللي راك تنتمي فيه ولا واش من الحركة اللي راك فيها. انا مواطن جزائري صح، c'est vrai، je suis un homme public، j'ai été le président de ce grand club qui est la JSK، mais ما استنيتش يصرى لي هذا الشيء، يعني ما استنيتش. يعني انا اليوم الحقوق نتاعي تهضموا، الحمد لله راني واقف، راني نناضل يعني باش ترجع لي الحقوق تاعي، الحقوق المواطن الجزائري، والدستور يعني يحمي كل حقوق الجزائريين. وانا النداء تاعي كيما نعاود ثانية ولا ثالثه، انا النداء للسلطات العليا باش يشوفونا في le cas تاعي. لازم انا je suis prêt نتقابل، يعني انا ولا خنت وطني، انا je suis prêt à comparaître. ماشي كان تعدموني، انا نعطيكم راسي كاع devant كيما يقول لك الساحة العامه. يا خويا انا نعطي راسي باش يتقطع، mais باش تظلموني، باش تروح لي الحقوق نتاعي، انا ما نسكنش عليها، parce que انا جدودي نضلوا على البلاد هذه، واليوم حنايا ثاني باش دات الاستقلال، واليوم كانت تكون حاجة انا باش نضلوا على البلاد هذه، نحبوا بلادنا وحنا ضد العدو الخارجي. يعني ماشي انا je suis quelqu'un، je suis un rassembleur، je suis un nationaliste. حتى واحد ما يقدر يشك في الحب تاعي تاع الوطن ولا كيما المعامله تاعي انا ثاني في داخل الوطن ولا خارج الوطن. ساكي أدهضر في la société Mobilis، أمك تبغى موبيليس هاد تكشم ثربعت la JSK. كاين دي تزوارا suis pas contre سيدنا نعاود، suis pas contre Mobilis، contre Mobilis، il est bienvenu dans la région، à s'investir، à créer l'emploi، à tirer le partenaire la JSK، mais باش أساكي de toucher un symbole نغ l'identité نغ l'emblème national كي كان de force باش نقبلها نشتاقي خاطر قلنا غادي دولة القانون. on aimerait bien que كاون يسعى الحق ذي ثموث ياويس القانون، يعني إلا قساكي القوانين تطبق ذي ثموث، خاطر ثورة نكوني ذي الشعب مديني الشعب، خاطر الحكم يتسوغال toujours ذي الشعب، اي غادي يتسوغال الحكم الشعب. ما كاين يون اطاس من زينا ما قاني une démocratie، ça veut dire la démocratie. La démocratie مكديني كلمة يونانية، ما ديني démo، ça veut dire الحكم، ما ديني القراطية الشعب، ça veut dire الحكم للشعب. اليوم هاد نوغال على موبيليس، كدينا سيك les actions تاع موبيليس la JSK ولاش 75% des actions تاع سيكي موبيليس la JSK. دوغالا toujours بلي كنكيني قلي litige tant qu'actionnaire شريف ملال contre le CSA، ام CSA يسعى 94% des actions. نوغال نثيد نوغال دار غورس السيكي، il y a deux dossiers، il y a plus de trois dossiers en justice. C'est une affaire de commerciale, une affaire de pénale, il y a un référé. Ça veut dire c'est ما تبغى ديك موبيليس مرحبا يسد en tant que partenaire، en tant que تعاون ال club كي لكن تعاون لك tous les autres clubs، parce que quand même la JSK، c'est vrai qu'il a honoré le football national، il mérite plus que ça، mais لا نخدم ثلاثة مثلا الحوايج يعني ذي القانون. الساكي يا litige، يا litige الساكي، mais il y a un litige parce que je remets en cause les actions du CSA، c'est que le terrain de manière. Les domaines يترانسفيرين، يعني فهمات كل شيء يترانسفيرين على CSPA. سوينا وغالين نسعى les actions 94% le CSA. Mais ساكي ال terrain كي تقارن ال terrain هذا يغال on a saisi les domaines يغال الدولة، ils sont obligés de le récupérer parce que le cahier de charge il est clair et l'acte de vente، الاحكام العاماني ils sont clairs. الساكي لا الساكي les domaines ils vont parce que je garde tout un dossier déposé même une plainte en justice. الى قساكي داسن خدمت هذا récupérer ال terrain سن. الساكي le CSA il n'a pas 94% des actions à céder. Ça veut dire cession. Il ne faut pas oublier que cession ماشي تيكشي نتفكر la cession شغل ما دافض الا وين يزنزن الا وين ياغن. كيما قارنا une cession بعد ما كدير l'ouverture du capital, c'est l'ouverture publique. بعد l'augmentation du capital, c'est l'interne. وكذا قلنا داخل l'assemblée générale et tout ça. تكوني كان دني ناس on va saisir سياكي les pouvoirs publics نساو الى قد ابليكين la loi concernant le dossier كي CSA SSPA JSK. ساكي Mobilis il est bienvenu باش تي les partenaires. Pourquoi ساكي دسم تخدمم يعني الرعب تخدمم تكسم ال club باقي؟ ال club باقي l'appartient à ses supporters. ساكي les supporters مازال نذر في ال club باقي، يعني نحوج d'autres partenaires parce que ماشي على Mobilis، نحوج plus d'autres partenaires qui vont aider la JSK dans les moments difficiles. Même les supporters de la JSK أدعونن سواء هذه يعني derrière le club نسن أدعونن سدريت نسن. On va mettre la main dans la main باش كنيا نسليك la JSK ديال la relégation. كنيا أدنيني كان non محسوب non، يعني ما الا يعني فغنيوك خارج القانون قبل عام تاكي قبل عام كينيا autant que toujours citoyen algérien يروحن les droits ينو. الساكي y a des droits، الساكي y a des procédures en justice. الا القانون الا خلقني، donc on a le droit, on l'a prouvé par rapport à la loi. Il a de respecter la loi. Il faut que la loi soit respectée. Prochainement, je ne vais pas baisser les bras. أنا في الحق من نورينوها في الحق كاين يدعونا. Je suis là pour aider أسنفكا toute la documentation. نسعينا ويجيا il Mobilis, mais Mobilis مرحبا en tant que partenaire, mais pas en tant qu'actionnaire, parce qu'il n'y a pas d'action à la JSK. Parce que تسوغ كان نشتاقي على تبديد المال العام. Il ne faut pas jouer avec l'argent du trésor public. الساقي يلاق autant que نكوني الشعب يلاق نكوني يعني اي بدنا نكرس باش كنيا هذه اللي تيلي une justice دي ثمورتنا. نكوني كوا toujours à la justice. Mais الساقي les choses sont claires, il y a un référé, il y a سميتو il y a une affaire dans le commercial, il y a une affaire dans le pénal. Tant que وفرينا وين شتاقي ولا شونا يا غنا ديس les actions ندير ديك الشك اش تاقي تبديد المال العام وسوسم على فلاس. Même هذا وضع 90 ans mais موثغا toujours اذكمل اذخم la lumière في l'affaire, jamais اسوسمغ parce que تاقي تمثلتني الحق دامك. دوك نبغى تيلي الدولة يقفنا في الحق، سيدي دولة القانون كنا قنانا مع دولة القانون, on n'a aucun problème. كنا نخدم على la politique, nous sommes des sportifs, on a l'amour pour ce cher club. يعني نبدا في ال club باقي dans les moments difficiles باش نرفد. Tout le monde est concerné. Encore, je lance un appel et tous les supporters la JSK عندها ملان اسنين نخدم يعني un sondage ادنيني vous êtes pour Mobilis en tant que partenaire, en tant qu'actionnaire majoritaire. Mais actionnaire majoritaire, il a الفتوى امك mais pas avec les actions, parce que c'est قولش les CSA وسعى les actions وتنقبل نشتاقي ال dossier qui va le plaider à fond à des fois même العام il va juger. فهمتي؟ كنا الدنيا كان toujours. Pour le peuple algérien سنينا كان الخمسة فوس دكفوس باش نبنو الجزائر وزكا باش تسيلي دولة القانون. ثلميرث نون.